متابعينا الكرام، سلام الله عليكم. يوم جديد وفيديو جديد. اليوم جيناكم بواحد الطريقة ديال الفورمه، اللهم بارك معلم 100%. فورمه spéciale. غير هي واحد المشكلة واحدة في هذه الفورمة، هي انك ما تعاودش تقلع من بعد. الرجله غادا بوحده الاخوان. شاش شاش شاش، اللهم بارك. احسن فورمه واحسن زليجي المعلم تاعك. احسن قباص في العالم الاخوان، احسن قباص كاين في العالم الاخوان. كنتمنى انكم تدعموه ولو غير هادشي تبع الزليج ياك. المهم الاخوان انا ما عرفتش هادشي ديالاش، ولكن كنتمنى انكم تدعموه، هادشي راه عجبني. هادو معانا طريقه spéciale، هي خصك تولي من الاول كيفاش كدار الفورما وكيفاش كذا، ولكن ماشي مشكل الاخوان، راه الايام قادمة، الايام بيننا والقادم احلى. لا وحنا ما كنحيدوش، حنا كنديرو داكشي d'origine. لا قدر الله واش بغا يزيد شي سكنه الفوق ولا شي حاجة، ولا بغا فيها هي من كما سمعتم مشاهدينا الكرام، اخيب حاجة في هذه الفورما هي انها ما كتحيدش، اما الباقية مزيانه مخيرة. مشات تبارك الله، شات تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. والمهم حتى لهنا وصلنا للنهاية ديال la vidéo. اي واحد عجبو الفيديو like و partage.